السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاريا واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل العروض في سكاريا واسطنبول. اليوم عندي شقة درجة اولى، شقة حلوة للبيع، 3 غرف وصالة. هاي عندنا هنا مدخل البناية. الشقة سكاريا ارنلر دلمن محلة قرب المقروس، شقة طابق اول، 3 غرف وصالة. هاي مدخل الشقة. هنا عندنا تواليت شرقية، طبعا الشقة مصفرة بالكامل، ديكورات، أبواب، جدران، أرضيات، حمامات، سقوف، كل شيء بالشقة صفر. هاي هنا عندنا المطبخ، مطبخ صفر. وهاي البالكون الأولى مطلة على المطبخ وعلى الصالة. هاي هنا عندنا ما شاء الله هاي الصالة مالتها. شقة درجة أولى، شقة مصفرة بالكامل، ما تحتاج أي مصرف. شقة دوار غاز. وهاي البالكون الأولى، وموقعها راقي، قرب النفق، قرب المقروس. الشقة طابق أول، تبعد 50 متر عن الشارع العام. هنا عندنا هذا الحمام الثاني. شقة مثل ما ذكرت مصفرة بالكامل، ما تحتاج أي مصرف. هذا كنتور أو ديلاب، يعني مفصل مع الشقة أو مع الغرفة بالحائط جاهز. هاي البالكون الثاني. هاي الشقة على الشارع العام. شقة طابق أول. هاي هنا احنا عندنا الغرفة الأولى، وهاي هنا عندنا الغرفة الثانية. وهاي هنا عندنا الغرفة الثالثة. 3 غرف وصالة، حمامات عدد 2. هاي الشقة موضحة أمامكم، شقة حلوة، 3 غرف وصالة، حمامات عدد 2، بالكونات عدد 2. الشقة ما تحتاج أي مصرف، ديكورات حلوة. مساحة الشقة الإجمالية تقريبا 140 متر. وهاي الشقة كما موضحة أمامكم، شقة كات ملكية إسكان. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح.